ዜና መጽሔት سلام مهتعنا هبنا كبرات سماعتي بيتنا 4 راديو FM مقالة اللي تاو زينا مزيت فلينا لنا مس زيناتات زعلتها برناكم صانح دما كيدان كرماي مس فيلمان بينا كم دما بمراي تكنيك كاشاو تفرح حبيرنا خصنيو مسانا صنحو زيناتات مزيت زعلت زيناتات وش تعدل وزن كم قون صبصبات بيزنس سبورتن زكاتو يوم سناي مكتاب فلما كان هرست زينا كنا قدم ودابتات هزوي مساكلات زتا مودار سلامنا زتانا أبي مسفان بيعتو مسرح كم زقبع كومشنر كومشن بوليس تقراي يحدقوس يوم قليصهم نولفي شجران يكوتنين زك قالوا من قدتات بمكلخان ولدنا كاب حمام موتن نعكم كله خلافي بعد مزغوز صار المقبلين مدحنيتن تكلات عنا تقراي أي تنقاسي تخلاه مونوت حبيرهم أبا ورد أسجد شركة ما خصاد جابا مبلغ 35 عامات عاوت إسراء قنبات مخنيات بمقبار ن 450 ناي سلستيو معرف سدرا سواتن حربينياتن منبرز خون بطا نمعدل سنة سرعة إزاموزا تساليتو حورات منغستات أمريكا ن فيروس إيبولا استغلوا زيجاتات أبا كينيا جزات ليكيبيا فلي خامس نحن مقبار مس منغستي كينيا زقبر تسممع لعلواي بيت فردي كينيا ودك جيروه نايزبلن كالبتون زرزر زيناتات حزنا لكم قريبنا لنا سنة مكتتال فلما كان حد صرت زيناتات كنا قدم تكالي جبار سنة مبرياتها حصانات فاونديشن بالعلي 5 مليون بر بسنك خوينات ولدهم من الساعة حصانات استفلا لي دقاف يجبر 5 له عفليتهم أبا كفل كتما عد حق يزركب تكال جبار سنة مبرياتها حصانات فاونديشن بسنك خوينات ولدهم من الساعة 5 حصانات لعلي 3 عامات زاكل كعب حبس أنا حن تخون ولدهم حز اللوم سجن بزلعنة مفتاح حويتنا بسرح زوافر كنت سنة لبنان زاد كرة سلطنة كما زحبون تحابير اللوم مبريات حصانات فاونديشن أب كندا أمريكان بزنور قدسات حوات تجارب وزارة جنة تخلت حواري الناس مسرة تكال خينو حب زي بلوم حصانات بزيت أوار خيترفو حجزات متدللاش بغصالنت هوتهم زمار حلن بتمرتون قبل على درجة زبز حلن عدل زماتشون على ما زجبرن كم زخون دمه تفليت اللوم إذا تكال بعقم بوكينات ولدهم السانو تركب تعد زخنو 5 سنوات بسنكيس أجم كمادة مرتي وزعين كيخونن بسنا مجبار نخاوين قدمي 3 عامات جميرو كل ما داو حجزات الناس تجوروا لهم كم زركب متحاور تكال مبريناتها سنات فاونديشن ما مرتد دلا تخلتي أبريهم أبا كتما مقالة كفلة كتما عد حقي 25 حصانات هبو غرد ما 25 حصانات بدمر 5 حصانات ناوت تمرتي كدان جاما قلبن ملو ناي تمرتي كفليتاتن بمشفان كاستماسلو بزي صقم تمرتون خكتاتلو زلعل زعرتاتنا تجبره كم زمزون ممرت تدله أرديهم نولديتو مصانات زخنا ديتات ببورحو نحدحدهم كل التشحبر بدمرنا 5 حصانات بحد ورح يطرح 100 شحبر وزعينا تجرولهم تمرتهم النا تختاتلو كم زلو زغلصو ممرت تدله كساب حزي لعل 5 مليون بر وصعي كم زخنه دما أرديهم اللهم حز دما كجبر زصانها حاجز طرح لوات اي بزي مخانو بزلعنت انوتات ازم حصانات اسلطين خان بسرح بموفر بزلعنت وتن زمار حلون زعبيالون سر انزل وطالون مسرح نممچتاو زعلمه اب مقلن زركبا 23 اديتات نتخاتل تخلطتا معلتات سلطنا كم زتوهبن اب قرون زركبا اديتات دما اب غصاليت سلطنا كم زكاتاتلن زحش عدل كم زهلون اتم متحابري تጽبيتهم غليصهم أبا كفل كتما عد حقي زفرت ساتفون تتقامنت نحبرت سبب متحاور ملاي محراو صقمات أي تجروا هاد أسقنهم بقدوم تكال موريناتا زنات فاونديشن أبتحلف وان نفس أقوموا زنات عبي حجزنا قبل 5 مسأب مزخار نزدوا ما زعلنا عدان كبرن كم زلوهم قليزهم تتقمت تعدل زخونات تساتفت السلطنة ديتات بوغنن تكال مبرياتا هزانات فاونديشنن كسابي حزيز قبرو زلو خل مداي دقاف مسكان تعرفون زي كونس زي قطات نمصناح حلفنت تسميوهم كابتا زرخوا هزانات بمحبحب مرأيا سلازخونا نحناون بحبون تسفان تنكرنا بمسرح بسن لبنان بإيكونومين بارتعنا كابتا زباين تناقفنا عرسنا خيلنا بهيوتنان هيوت سرانان لويتنا على ما حقزنا كنا ساخع دلواتينا إلى كبل حبريتان ركبن كفلة كتما عد حقي سبزيبو
أبزي كبيد وان تتكمت عدل ناس حكمنا كتابة انسساب بمخانم حقوسم وسن كم زيبلو حرصوت استفلاليات أويتات ورد حوزين حبيرم እቶም ሓረስቶት ወረዳ ሓውዜን ከም ዝሓበርዎ ብሰንኪ ሕፅረት ጥረ ገንዘብ ስነት መድሓኒትን ጥዕና እንስሳኦም ንምሕላው ኣዝዮም ተጸጊሞም ከም ዝጸንሑ ብምዝኻር ኣብዚ ከቢድ እዋን ጥዕና እንስሳኦም ውሕስ ዝገብር ነፃ ፍርቂ ክታበትን ሕክምናን ዕድል ብምርካቦም ሓጎሶም ደረት ከም ዘይብሉ ሓቢሮም حلافي زفر قطبة وردا حوزين أيت برهان هايلاي أبتا وردا كاب منجست أمريكا بسترخب حجز بود مجبي عالم بقت حوارنت قول إثيوبيا بيلو كاب عصرت حد وجنوات قتاشن عصر شمونتنا متمرت جميرو لعلي حد 212 شنش حنسا تتكمتي زجبر ناس أفريق كتابة حكمنا نسسام بستودبن بلو علتوا فاين سومي حرشام زفر قطبة وردان يكايد مهلاو أفليتهم علامات ناس أفريق كتابة الحكمنا الإنسسا كاب استفلالي وشتاون قداماوين حمامات نمكلخل كاب إنسسا نابسب كاب زم حلالفو حمامات نمكوززار بسن كموت إنسا أب من نوابر حارستايك بتسح زخل قلولاو دون خبل حارستوت تعنا ومزتحلو إنسسا كونن مقبار زعلمو فرمخانو أيت برهان هايلاي أبريهم زاقيد توفري أب استخيد اللي أباتات عوت مخانو زحبرو حلافي زفر قطوة ورد حوزين أيت برهان هايلاي اتيوفري كساب 3 جنوات كلتاشن 10 شمونت عام تمرت لزغصل حبرت السب ازي ترخيب زلو سنة عدل نخيملتهم ابتن قصيل وفر زكايد اللي أباتات تزركوا مرارحان سومي حرشان نتي تجمير زلو نهاري عاقبهم نعوت النت نخربارو اتم حلافي أجنزيبهم بتوسخي حارستوس زدلي وقلقالات مخرن كابتوم بسرع منقستي زتمدو سب ميات عنا حافت انسسا كرخبو كقبولن كتقبورن طرح كم زلوهم زمعادو أيت برهان هايلاي كابزو وصاقن منقستي أفلطة كاب زي حاوم زي حقاويان كاب زي خونو سبات ميات عنا انسسا كتابت يخون حكمنا خطقم كم زي بلوم اكواداس نتوم زي حقاويان أكلاتنا بحق من مغرب حقستي كخونو كم زقبا أيت برهان هايلاي تسوي عم كبل قديات كومنيكاشن وردا حوزين سبتيبو أبي وردا أسكري شركة ما كساد جوا مبلغ 35 عامت عوت إسراء جنوات مخنات بمقار 450 نايسلوسي معرف دراسة وقتن حربياتن من بريز خون بوتان معدل سنسرعة أموسا تساليتهم أفتى سنة سرعات موضع عزاز ترخبوا محدار ورد أسجدة أي تزرع حيلي أبي زم حلالفو ملختي أبي زخر مبلغ 35 عامت إسراء جنبت خوينا أبي قدم يزورنا 450 سراس وقتن حربياتن من بريز خون بوتان تنعدل حتى نزجم من بربوت حربيات زملسن زك على المخانو أرديهم حزبون سدرا سواءتنا حرونياتنا نمدقاف حتى زبن مملاس بزا ترخوت علت قالنا أتوزولو أيت زرعي تجمير زولو قلسي نابزل على براخن مبصاح مسزبي تواديدنا كنسرحي قبايلهم نسدرا سواتنا محجاز منبر بوتا مهابن قبو منقستنبر كحسا سواتنا كخوانا يخلن زبالا حلافيت محبرا وقداي زوا سمين معراب تقراي تقاداليت مبرات لقسا كحسا سواتنا سلام لمعاتن سناي ممحدارن بمرقاز كم زخوانا بمحبار ساقا منبر بوتا سدرا سواتنا حربانياتاتنا نمقلال زيت حلل زعر نزقبركم ممحدارن بيت مازاقجان كتما خصاد قابا زلعالي خبرن مسقاناني قبوكم كبلا تزاريبان أما حداريت أبي خسار جوا أي تمرات زم جوري هو تبقدهم زخري مبلغ 35 عامت عوت إسراء جنوات قبل نخبرلو أبي قدام يزور نحد 298 سدرا سواتن نخلت 200 شوعتن بخبري تملست تقالتن بنمرم 450 نايسلوستي معرف حرمياتات نوس وكف 295 كارميرت زعدل تخول ننوي حوان تقربوز نمركم حتى منبري بزعلت بمبلاسو انكو عدس بلكم كلو ملقتو محليفهم أبي قبل هنسن حلقة عميت تخلن أبي زهوا حساب نايز عدل تدقمت بمخانا حاجوسن تسفان فتيرن لايو أزي لو من سر راسواتن بخبر تملس تقادل تنز عدل زلو من بروتا أو قلنا مهلاهم زحب برز أبوق تسفا زهبر مخانو زم ملاختي مبالم حابريتان ركبن ورداس قده سبسيبو أبي كتمان شرارو خوي ملقو مسمر بادمه بخلاستر مشلاخوتا قد من الزرو حرصت بدي RTIP نايسلت أنا زمنا ودخول مرزرن حجز كم استقبل اللوم تجلسون كنتيبا كتما شرارو أي تجار هوت برهانة أبتسلت أنا ترخيبهم كم زولو نسخهم أبزيت حريخهم زلخهم حرستت مرأيا تبهيلهم بكل حسابن بتكبارن زوسركم وصلت أنا أبي مريت أوريدكم تكبارو بمقبار وزيتها وصراح نخسرهون بعلكم تدغيمكم نخلوت مرأيا بمخان تمكروك تحلفوا يقبعيلهم أبز عامت مثل مخبار ندادي تتحيزو ناي محرسي ماشينرتات كخبري خلاين جن بزكالكم عقمي ممارستات بموساد مفتحي كتقمطن من قصد ما نسومي دقفن أبزرعوي حلوي قلتيف كم مرق زلو سقمن كم محدار تخرت جيرنا خنسر حلينا لهم
ምክትል ሓላፊ ዘፈር ቁጠባይ ተስፋ ማርያም መብራህቶም በወገኖም ሕዚ ናይ ክልስ ሓሳብ ተግባርን ዝወሰድኩም ስልጠና ተግባራውን ምግባር ናይ መሬትኩም ምጽራይ ስራሕቲ ክሳብ ዕለት 25 ወርሒ 9/2018 ከተጠናቀቁ መሬት ናይ ምልስላስ ስራሕ ድማ ክሳብ 30 ወርሒ 9/2018 ዓመተ ምህረት ዘሎ ክታሳልጡን ምዝራእ ካብ ባሕቲ ክትጅምር ከም ዘለኩም ብምሕባር ነዚ ብክላስተር ዝተወደበ ሓረስቶት ዝተፈላለዩ ትካላት ደገፍ ከም ዝገብሩለን እውን ሓቢሮም ስራሕ መካየዲ ፕሮጀክት DRDIP አይተማዛ ገብረ ኢየሱስ በወገኖም ንሕና ምሩጽ ዘርአን መዳበርያን ገዚእና ዳሊና ለና ስልጠናውን ናይ ክልስ ሓሳብን ተሞክሮን ብሶምያ ክወሃበኩም ተገይሩሎም ሕዚ ንስኹም መርአያ ኮይንኩም ንኻልኦት ሓረስቶት ተሞክሮ ክትሕልፉ ከባኹም ትዝግበር ኢሎም ስልጠና ዝወሰዱ ሓረስቶት በወገኖም እቲ ስልጠና ናይ ክልስ ሓሳብን ተግባርን ጽቡቕ እዩ ንሓረስታይ ናይ ሕዚ ተጀሚሩ ዘሎ ደገፍ ተጠናኺሩ ክቕጽል ኣለዎ ፍላይ ድማ DRDIP ዝለዓለ ምስጋና ኣለና ክብሉ ገሊጾም አሞዳታ ቶም ሓረስቶት የጽግመልና እየን ዝበልወን ነጥብታት ዝራእቲ ወይ ሓሎቲ ኣብ እዋኑ ኣይምረጹን ዝራእቲ ኣብ ብቑሊ ይብላዕዩ ማሕረሲ ብዕራይ ገመልን ትራክተርን ዋጋ ብምውሳኹ መሬትካ ብእዋኑ ኣላሳሊስካ ብግዝኡ ንምዝራእ ከጽግመልና ይኽእሉ ኢሎም ክብል ሓበሬታን ርክብን ከተማ ሸራሮ ጸብጺበሎም ክብራትን ፍትዋትን ሰማዕትና ዜና መጽሔት እዝዕለትና ቀጸለዩ ሕዚ ድማ ብዝርዝር ናብ ዝሓዝናዮም ዜናታት ክነሰጋግረኩም ውዳታት ህዝቢ ምስ ኣካላት ጸጥታ ብምውዳድ ሰላምን ጸጥታን ኣብ ምስፋን ብዕቱብ ምስራሕ ከም ዝግባእ ኮሚሽነር ኮሚሽን ፖሊስ ትግራይ ይሕደጎስ እዮም ገሊጾም እቶም ኮሚሽነር ነዚ ዝገለጹ ብክፍለ ከተማ ሰሜን ኣብ ዝተዳለወ ዋዕለ ሰላም ተረኺቦም ኣብ ዘሕለፍዎ መልእኽቲ እዩ መሳርሕትና ተስፋይ ጽጋቡ ብኸምስዕብ ኣዋዲድወሎም ውዳበታት ፈሮም ማሕበረሰብ ብምጥንኻርን ሕብረተሰብ ዓልዋና ጸጥታ ምግባርን በመዳይ ጸጥታን ዘጋጥሙ ጸገማት ምፍታሕ ከም ዝከኣል ዝገለጹ ኮሚሽነር ኮሚሽን ፖሊስ ትግራይ ይሕደጎስ እዩ ከም ህዝብን መሪሕነትን ተናቢብኻን ተዋዲድኻን ተሰሪሖም ኩሎም ጸገማት ምፍታሕ ከም ንኽእል ኣሚንና ክንሰርሕ ይግባእ ዝበሉ ኮይኖም ኣባላት ፖሊስ እውን ዝተዋሃቦም ልኡኽ ተሸኪሞም ንህዝቦም ከገልግሉ ይግባእ ክብሉ ሓቢሮም ህዝቢ ትግራይ ኣብ ሓደ ዛዕባ እዋናዊ ዛዕባ ኢሉ እንተዘትዩ እንተመኺሩ እንታይ ውፅኢት ከም ዘምጽእ ፍሉጥ ይተግባር ናይ ማን ኣብቲ ሕብረተሰብ ዘሎ ጸገም ምስ ሕብረተሰብ ኮይና ለሊና ኣብቲ ሕብረተሰብ ዘሎ ጽቡቕ ዓቕሚ ከዓ ምስ ሕብረተሰብ ተማኺርና ናብ ዝሕሸ ብርኪ ምንታን ክንሰጋገር ህዝቢ ዝእከበሎም ኣደባባያት እንተሃልዮም ናይ ሃይማኖት በዓላት ክኾኑ ይኽእሉ ህዝባዊ በዓላት ክኾኑ ይኽእሉ ካልኦት ናይ ዕዳጋ ምንቅስቓሳት ክኾኑ ይኽእሉ ፖሊስ ዕርዩ ዘተኩረሎም ተግባራት እዮም ክኾኑ ምክንያቱ ህዝቢ ታዝደልያዋኒ ብሰላም ወዲኡ ብሰላም ክምለስ ክኽእል ኣሎ እዚኣ ክንገብር ተኮይና ከዓ ተጀሚርኩማ ዘለኹም ናይ ኮሚኒቲ ፖሊሲንግ ወይ ናይ ማሕበረሰብ ፎረም በሳይን ካብ ታሕቲ ትግበር ውዳበ ተወርጅ ክትክእል ኣለዋ ተሳተፍቲ ትዋዕላ ሰላም ዝኾኑ ነበርቲ ክፍለ ከተማ ሰሜን ከም ዝበልዎም ኣብ ከባቢኦም ዘጋጥም ዘሎ ጸገም ጸጥታን ምፍታሕ ግደ መራሕቲ ሃይማኖት ልዑል ምዃኑ ተረዲና ምስ መንግስታዊ ኣመራርሓ ተናቢብኻን ተዋዲድኻን ክስራሕ ይግባእ ምስ በሉ ሕዚ እውን ሰላማዊ ምንቅስቓስ ሕብረተሰብ ምፍጣርን ገበንን ስግኣት ገበንን ቀኒስኻ ውሕስ ዝኾነ ጸጥታ ከባቢ ኣብ ምፍጣር ኣበርቲዕና ክንሰርሕ ይግባእ ክብሉ ገሊጾም ኣብዚ ናይ ጸጥታ ምስፋን ኣብ ሰላም ኣብ ገበን ምቕናስ ዝበሃል ነገር ሃይማኖት መራሕቲ ዓብየ ግደ ኣለውኩም ኢልኩም ግን አንተ ወልኩም ወለና ኣለና ኣብቲ ዝምልከተና ክንሕግዝና ሕጋጊዝና ምክንያቱም መንግስትን ሃይማኖትን ተኣሳሲሮም ተዘይሰሪሖም ሓቢርና ኢና ተዓድኽና ድሕና ንኽእል ዓዲ እዚኣ ክንድሕና ንኽእል ክነፅርያ ንኽእል ሓቢርና ስለ ዝኾንና ኣብ ጎንኹም ንስኻትኩም ኮይንና ክንሰርሖ ዝግባአና ለኣኹና ክንለኣኺና ክንለኸውኩም ተለና ግን ኣብየት ኢልኩም ቀልጢፍኩም ስምዑና ኢኹም ይቕኒየለ ሕብረተሰብና ርእሶ ቅኒዑ ከይኸይድ ተሻማቂቑ ርእሶ ድኔኑ ዝነብረሉ ኩነታት ተፈጢሩሉ ኣይሕወናዮ ነው ሕዝቡን ህዝብና ሰላም ወፊሩ በሰላም ክምለስ ሰላም ይመድሕና ኢልና እንተ ኣሚንና ኣፍታ ወሳኒት ቦታ ምስራሕ ተድልየና ነዞም ብተሳተፍቲ ዝተልዓሉ ርእቶታትን ሓሳባትን መሰረት ገይሮም መብርሂ ዝሃቡ ዋና ማሓዳሪ ክፍለ ከተማ ሰሜን ኣይተ ሙልጌታ ገብሩ በወገኖም ኣብ ልዕሊ ማሕበረሰብና ስጋት ጸጥታ ንዝፈጥሩ ኣካላት ተኸታቲልኻ ግቦ ፍርዲ ክረኽቡ ኣብ ምግባር ዘሎ ጉድለት ንምእራም ኣብ ጎኒ ኣካላት ጸጥታ ብምዃን ውዳበታት ክጠናኸር ይግባእ ዝበሉ ኮይኖም ካብ ልዕሊ ክሳብ ታሕቲ ዘሎ መሓውሪ ጸጥታ ውዳበታቱ ኣጠናኺሩ ብምስራሕን ሕብረተሰብ ዓልዋና ጸጥታ ኮይኖም ለውጢ ንምምጻእ ክሰርሕ ይግባእ ክብሉ ሓቢሮም
ከመይ ተሓጋጊዝና ገበንን ስግኣት ገበንን ንቕንስ ገበነኛታት ተትክክለኛ ፍርዶም ክረኽቡ ዝኽእሉ ኩነታት ከመይ ንፈጥር ኣብዚኣ ብፈጸምቲ ኣካላት ክማልኣ ዝግበን ክነማልእ ነቲ ህዝቢ ክንድገፈን ዝግበአና ነገራት ድማ ክንድገፍ ንኽእለሉ ኩነታት ክፍጠር ኣለዎ እዚኣ ንተሓጋገዝ ንምባል እዩ ነተን ኣወዳድባታት ብምጥንኻር ኣቢልና እታ ናይ ማሕበረሰብ ተሳትፎ ትጠናኸረሉ ኩነታት ክንፈጥር እንተኽኢልና ካብ ፀጥታ ትገጥመና ዘላ ፀገም ምቅላል ይከኣል እዩ ገበን ምቕናስ ይከኣል እዩ ገበን ፈፂሙ ዘምልጥ ዘሎ ኣካል እውን ኣብ ቁፅር ነውዕለሉ ስርዓት ምትእትታው ንኽእል ኢና ኣብዚኣ እንተተደጋጊፍና ለውጢ ክነምፅና ዝብል ርእቶ እዩ ዘለኒ ኣዛዚ ፖሊስ ክፍለ ከተማ ሰሜን ምክትል ኢንስፔክተር ተገዳላይ ፀሃየ ገብረስላሴ ከመዝበሉ ኩነታት ፀጥታ እታ ክፍለ ከተማ እንተረአ ሕብረተሰብ ዘሳተፉ ሰፋሕቲ ስራሕቲ ፀጥታ ብምውጋን ካብ ሕሉፍ ዓመት ዝነበሩ ፈጻጸማ መደባት ፖሊስ ብ45 ሚእታዊ ገበን ምቕናስ ከም ዝተኻኣለ ብምሕባር ይኹን እምበር ሕዚ እውን መለዮም ዘይተቐረፉ ፀገማት ፀጥታን መፍታሕ ሕብረተሰብ ኣብ ጎኒ ኣባላት ፖሊስ ብምዃን ተሳትፎ ክሕይል ይግባእ ክብሉ መልእኽቶም ኣሕሊፎም ናይ ፀጥታ ስራሕ ከምቱ ዋንእትና ዝነበርና ኣብ ናይ 6 ወርሒ ያው ህዝብን ናይ ፀጥታ ኣካላትን ተኣሳሲሩ ናሰርሐው ዝነበረሉ ኩነታት ብኣት ለውጥታት መፅዮም ነይሮም ናይ 6 ወርሒ ገበን እውን ዝሓሸ ቀነስ ነይርዎ ስግኣት እውን ብኡልክዕ ዝቐነሰሉ ኩነታት ነይሩ ድሕሪ 6 ወርሒ ኣብ ጥርን የካቲትን ፍላይ ከባቢ ቶም ተሪፎም ዝነበሩ ገበና ኩሉ ማሕበረሰብና ኣብ ጎኒ ፀጥታ ተሰሊፉ ንሰላሙን ድሕንነትን ያው ኣብ ጎኒ ፀጥታ ደው ክብልን ባዕሉ ዋና ኢና ንንቀሳቀስ ዘለና ንወልፊ ሽጋራን ኒኮቲንን ዘቃልዑ መንገድታት ብምክልኻል ወለዶና ካብ ሕማም ሞት ንዓቀብ ክብሉ ሓላፊ በዓል መዚ ቁፅር ምግብን መድሓኒትን ትካላት ጥዕና ትግራይ ኣይተነጋሲ ተክለ ሃይማኖት ሓቢሮም ኣይተነጋሲ ነዚ ዝበሉ ብብርኪ ዓለም መበለ 39 ግዜ ብብርኪ ትግራይ ድማ ንመበለ 34 ግዜ 23 ጉንበት 2018 ዓመተ ምህረት ዝኽበር መዓልቲ ዘይምትካኽ ትንባኾ መሰረት ገይሮም ንኣካላት ሚድያ ኣብ ዝሃቦ ጋዜጣዊ መብርሂ እዩ ቢንያም ሃይላይ ተወሳኺ ኣለዎ ببرك عالم مبل 39 ጊዜ ببرك هاجر دمان مبل 34 ጊዜ 23 ግንቦት 2018 ዓመተ ምህረት ንዝኽበር መዓልቲ ዘይምትካኽ ትንባኾ መሰረት ገይሮም ንኣካላት ሚድያ ጋዜጣ መብርሂ ዝሃቡ ሓላፊ በዓል መዚ ቁፅፅር ምግብን መድሓኒትን ትካላት ጥዕናን ትግራይ ኣይተነጋሲ ተክለ ሃይማኖት ትንባኾ ካሕማም መንሽሮ ወይ ድማ ካንሰር ጀሚሩ ክሳብ ሞት ዘብፅሕ እፅ ምዃኑ ብምርዳእ ሕብረተሰብና ካብ ዝምህርቲ እዚ ምጥቃም ክቁጠብን ክፅየፍን ግንዛበ ኣብ ምፍጣር ተዋዲድና ክንሰርሕ ኣለና ክብሉ ገሊፆም ኣይጥዕና ካብ ሞት ጀሚሩ እስካብ ተፈዊስ زيدحن فلاي كانسر ومنشرة تبعه الصوع تزعبه كفال حالك نايزي تنباخ زبحال إزي خالي عين عورته يمسي عين سورنات ون ذا سعب حمام كنت أخسن خل أبدك أنا السيو ذات كخان تقين نقول أب سرعة مفرعون سعنت زفتر إز وي تخلي مالت بتوسخوا دك سبات حمام نكا خلوا مزوج زلينا بعثات بتفترة تعدد زياتهم بمدخام حمام عقمناون أزي زدخم عين تنباخ وي إزي مالت قربت سجون قالوا أكلوا مع سيد فلاي مسعات نجلون عزمناون نخدك إلون بقوليلو زخنا قلوات كعرفنا كلون سبرات قال كم زي ملون هيتعنا وشجرات بقطع تأثر مز شجرازي بحال وي باخذ بحال استأثرية فلاي دما من سيتولدن أبدا تحت من نابرز نبرو جناتن بعض زحت تقام تسلازخونم أبدا إيكونوميا مقاسن تعنا وصجماتن كبير سعنتنا نورد لهم سلازركب تعنو زحلون مفرين ملمعم زخونه زيجان مفتار مسحبرة السن مدارك تأكلاتن أتنكرنا كنسرحي قبايلهم إدخالي خرق زخل مستم باخذ أساسورنا إيكونومي شجري نا إيكونومي سعنته بالتفاعل من قدي مرايك على حدا نيتتم باخو نمجزاء وصعيد بسدرات درجة بقلش درجة زرعي مالت خالي زم قدات يحمل يوم نوي حوان صن حمام يعزم نزيز وص كم عدي كم حزبي بركز ولا جنزب خمس خناون تفضالي مصنعات يتقوم مالت خالي هاي السنة أمرز أجمعت عنا تحت زخنا ما نابرز ولا من حرس كفلي بفلايد ما أباسحن بعلم مناعسين زخنا عن نزي والفزي ويكع زي تنباخذ بحال حدا جنيا إز ويتخلي زتقال عيو زيهم أحبر السمنة زلهم زحتي في التي حدا عنده حقنا عندنا إيكونومية أفتمرته كل زرفي مالت زيهم بزي والفزي تسمدون كله ويكع قداي أجمعت عنا قداي حمام قداي موت كون كله أفزبنا زفرطرو صعنتو بقليلو مرداء مجنزابي كاري مالت أبا بعل مزيك وتصدر مقبل ملحانيتن متحاريت مكل خال تنباخو ويزر جنة دسالين بوجنن تنباخو باستفلالي من قرت تعزوز صدو خينم أبتعنا رك سواتون زت فلالي سجمات يسعبوا دحر مباد سلازغنا دمان مكل خال تنباخو زوز أدم بن أواجن سلازلون إذا مرتي بزي فقاد زفرن زنك أساسنا أكل بحقي تحتاتي خبلان أبريهن اندستري تنباخو بتعمل سلاواي تم نجنزول قبنا لو مسارت غير لا أواج عسرت حد عسرت خلته هم هاجر تداليو أو تقمطوا أو تنباخو طرح كافت أواج تقمطوا كهاوي شمنته عنقزات أو وش تملله بزحات نوسان عنقزات النيوم سلذي سوينا كن في السمن خلافتي أواج التقمطه ويخافت عالم لخص معنى التقمطه إنا كن في السمن خيلم بات توتالي تنباخو بان نجبرين خلي دولنا قرية كالعللي تأكله قال تنباخو بتلي حرس قمامنا من تقررت له مالت أنت سكير لجبرنا قرني أدي من عمله ما قد
قدم نيروي من نبات نيروي حبر خمس رح نيروي أفتح الدنيا أي تدخل هذه أي تتقم يلون هرقوي وخينه بوليس أوعو لا حقي كأروه هم الخيل تأثر هم الخيل بقرشون قطع هم الخيل بقلت التقمت حقني أي أنصار سرعة ترقي استقبره نويحين مريرن كارسي بعوة تقالت تقراين تزازم معارنة زوتات كالرقاقزن كما هاجر كابد خلنات نختوزن معبالة آخ بركتن تقالت بتقراين تخفلو مصوعتن أكال مقراتن زلعالي يخبرو نبارات تقالتي قليصام أتم نبارات تقالت نزيز قلزو بمغنيات مبال 35 عامت عوت عسرا قنبت بدمز ويانا تقراي كاب استفالي كفلات كتما مغلا مسيز توكل نبارات تقالت تقراي أبزا كايدو مدرخة يوم እቶም ነባራት ተጋደልቲ ወሲኾም ከም ዝገለጽዎ ድሕሪ እዚ ኩሉ ፈተናን መከራን ተጋሩ ብፍላይ ድማ ኣብ መሪሕነት ዝርከቡ ኣካላት ስቃይን መከራን ህዝቢ ትግራይ ብዝግባእ ክርድኡን ክሓሳብ ህዝቢ ትግራይ ብልምዓት ንኽድበስ እጃም ክዋፅኡ ይግባእ ኢሎም ኣለዉ። ሜሩ ዶሞዝ ተወሳኺ ኣለዋ። ኣብ 1967 ዓመተ ምህረት ካብ ዝተፈላለዩ ኣንፈት ዝተኣኻኸቡ ተምሃሮን ደቂ መሳፍንትን ኣንጻር መስፍንነት ተላዒሎም ኩለ መዳዊ መሰላት ህዝቢ ንምርግጋጽዩ እቲ ቃልሲ ዝተፈለመ ዝበሉ እቶም ነባራት ተጋደልቲ ብመሰረት እዚ ድማ ብስነ ምግባር ዝተሃነፀ ተጋዳላይ ትግራይ ኣብ ልቢ ህዝቢ ክሰፍር ክኽበርን ክኢሉ እዩ ምስ በሉ ህዝቢ ኣብ ጎኒ ተጋደልቲ ብምዃን ኩለ መዳዊ ሓገዝ ይገብር ምንባሩ ሓቢሮም እቲ ቃልሲ መበገሲ ወጻኢ ካሊእ ምንም መበገሲ የብሉ ምክንያቱም ቅድሚ 1967 ዓመተ ምህረት ናይ ተጋሩ ናብራ እንታይ ዓይነት ናብራ ከም ዝነበረ ይፍለጥ ኣብ ኩለ መዳይ ማለት እዩ ትምህርቲ ኣብ ጥዕና ኣብ ሕርሻ ኣብ መሰላት ኩሎም ትግራዋይ ከም ህዝቢ ከም ተኻሊእ ህዝቢ ዘይረአሉ ኩነታት እዩ ነይሩ ተማሂሩ እውን ብዝዓመሰሉ ክዛረብ ይኽእል ታዲያ መጀመርያ ዘረጋገፅዎ መሰልታ ኣብ ልዕሊ ህዝቢ ኣብ ልዕሊ ዝኾነ ይኹን ገባር በምንም ተኣምር ሓንቲ ንብረትን ህይወትን ብተጋዳላይ ከይትድፈር ናይ ትግራዋይ ናብራ ብደም እናተረድኦ ስለ ዝነበረ ነቶም መሰላት በቲ ዘሎ ስርዓት ክንድዝከኣል ክስተኻኸለሉ ዝኽእል ዕድል ንምፍጣር ታትከኣሎ ገይሩ ግን ትግራዋይ ክሓልፈሉ ኣይከኣለን ናይ ብፃይ እያሱ በርሀ ደርፊ ብዛዕባ ድርቂ ናይ 77 ጥራሕ ኣይኮነት ትገልጽ ቶታሊ ኣብ ትግራዋይ ዝነበረ ወፃ ብምሉ ትሕቲ ሰብ كم زنار زردان دحري عوت إسراء قنبت كم هاجر مسل حزبتات كخبر حقا من قسي كرقاقت مسل بير سبات بحقا من قسي كرنقاقن كل حزبي كمية قلو استقبران تخون إزرما لعلي 19 مليون حزبي تساتي في إزبالو اتوم نبارات تقارلتي ببرك هاجر معرنة مسل ندك أنستو بقلي كرقاقت تغير يقبلو قليتهم قابل على ساعة تحتي ناي بير سبات مسل كرقاقت بحقا من قسي تدنقيقو بحق تدنقيقو كل حزب ما يتقول تغير 19 قال مليون حزب تساتف لي مسل دك امسي بهاجر درجه مستود تعاتاي معرقيا ناي ماتوتا ناي غزا ناي هافتا جنتا ونانيت مخانا على حق منقص ترغاغي ناي لمعات سراحتات افتا عدي تراي زي فلت عالم ناي مጨረሻ عد زنبرت بدخنات ማለት ناي مጨረሻ عد زنبرت تاي كوينا نابرخت مزيا كسع أباي قدم زبهان كن قدم كيلنا تقراوي كفهم تقراوي كندت الزقادة دقيقة كذا نفلت أنا قرب عليه جن أب تقرايون زين ورو نقرات تمسيتو أب حكمنا كسع تعنا كيلا زبهان هوسبيتالات معات نقرات كابزي بتوسخي كم حزبن تقارلتن تقراي بركت زبلو تقامات زسقرنا ولقوا انتقلنا حزون أب مرحنة تقراي زستوعل زلو تقاماتن زي مردان أب الحزبي كبير تسلوا أحديرو يركب مسبلو مرحنة تقراي أفل عليهم بمصباب نسل حزبي كبال ناب حد حسابن ردئتن كمتو يكبائلهم زقول لنا له تغرز يقورنا له بسخفتا ديو بقالة ديو بزحت نقرات تاريخنا مساتو مني وقدي أمنا زلوا أبنا يوشتنا بداي كينا تكر بسخفتات يكون بخالي مالي يكون مناطق تزنورة متقعتات سنفلتينا جنا 10 عامات خيوط قرة عوت تقراي كل سنتيمتر ده 5 سنتيمتر ساتيما حفتي تبقى يورولو يتوهي أنصار تقراي تلعيلو المعررة حدنا نستب تاعت دلة وصر حدا قنعنا تدلة مناطق مهورات أنا مهورات اللي نقول جن مهورات حدش مفتوح مسيو زساجر مفتوح مسيو نسبي نعم حدنا تمسيو كن كاسا عيرو حنتقول أنا تدلة أسئلة متكل تدلة متكل مالت بزح أرنج أفكله يخلي وفينت كدلة سلازي كم حزبي كن كسل لنا مسا قرابة زبطات تنكر محزنة وركب بمفتار بغز آلنا تلامنا خنو حسي قبا خبلام مسا تقوينا أساني حتى قبرا أديتات كتما مغالة حبيرا
كم تجارون إن بعلنا بمردان بمكبار عندما مواصنا كنا نادي جباكولا ملاختن أحلفنا لوا في المنبينة توسخ له ህዝቢ ትግራይ ጥራሕ ዘይኮነስ ካልኦት ዝምልከቶም አካላትውን ሕቶታትን ጠለባትን እቲ ህዝቢ ሰላማዊ ብዙኾነ መንገዲ ንምፍታሕ ቁርባት ክኾን ይግባእ ዝበላ ስጣብዕና ጻንሒት ዝገበራ አዴታት ከተማ መቐለም ከምኡውን ብሰንኪ ድኹም መሪሕነት ኣብ ዝኸፍአም ኩሎ መድያው ጸገማት ወዲቕና ንረከብ ክብላ ኣመላኺተን እዚ ትግራይ ጥራሕ ኣይኮነን ሰላም ደላይ ኩሉ ሰላም ደላይ ክኾን ኣለዎ እንተ ሰላም ዳተባሃለ ኩሉ ነገር ጸገምና መጸ ተፈናቀል 5 ዓመት በረኻ 9 ዓመቶም እዚ ኩሉ ስኒ ኩነታት አንሕና ብሕገ መንግስቲ ዝፍለጥ كأن حسنا نحنا تحز زله هناتات طعم قبيدي هو تو أفت زنبرنا ناي جنسالي تفتق لمنا ناي 5 عمت هزبي أو كين داي كوفيلنيو هزب تجراي سلاميو تدليتو مالتي ولا هذا السلام يلول تبوليتيكا هم بوليتيكا أمغينا تي محور السبقن تعي محدرة تعي منجستي تعي بوليتيكنيا إذرليو مس استفلالي قراوة هزبتات محزنة وركبنا بمتنخر سلامنا كنا قصدي قبا أزبلام اتناديتات قدامنا دمام كم تجارو ننبالنا رداءن بمكببارن مواصقنا كن انفت يقبا إلن كفتاتون كل الفترة بعنا لبعلنا قمدتها تربيزا مررداء هندق قريبيلك حساب الحسم واب ترداد أخاسب كحقفك خمك قدمنا حدا كين وقت بعل خالة حنفشش مفتقر بر مخفات مالتي يزي بعل خمو تقراوي تخن خمو تقراوي توليد خنا لغا سويلو بعنا نمس أقود أقود لو خالي داري قلنا له ماتي زحالفة قدعات حمشت عمت ملء نحنا إنا تقولين هذا لنا لفتن ورا تموليسو جزءاتنا توهيونا بسلامة وكنا برسكعت زلنا هيو علامات قص سبسن طفى الله نحنا لكم كنكون أين دلي مسمان مسكور وتخا سمح رايخون مسئل ترى سلام مفتقر المسلوة إل أموداتهم اتناديتات كم زبالهم قبل على حزب تجراي زفصم زلهم كل مدياوي بدلات قفعن محبر سب عالم خصوص جراو مفتحي كناديو اللي جبا دحر مبال بفلاي مرحة تجراي دمام زلهم بوليتيكوا فلاي بلزبن زتن بمفتاح زوا حلافنتهم كوازقو ملقتن حليفن بسلام تربيزة يفتحوا كل نجار من سينا عد فرحك نبر إذا خزل اللي جاز قبتزل من سيق قليل يكونن بيوت زود الله من سيق قليل يكونن لما عاد كلمة زقبوا من سنة لنا زي سلاز خوانا نحنا بسلام تفتحوا تجراي بهالعدس دخلنا من ما يبلنا ولا سمان مسلام اللي نايو من سيف قدو سدت خيدو عدد عسل خون له تفنق الكوفيلو عدد حمام شكور الخون له زي علم يخون ولا أفريقيان عقب كل ولا هزبس كبدلن كتقع عني ولا هزون هزو تجراي بتعمي عاوز تعكس تغير له حزرما ناب زينا وصاكن سجر حبرات منغستات أمريكا نيفولا فيروس زتقالعو زيكتات أبي كينيا جزءات لاكيبيا فليخا مصنح المقبار مس منغست كينيا زقبرت تسمع لعلواي بيت فردي كينيا ورك غيرو أبي رومانيا زركب نحوار منبري هنسا بدرون روسيا مستوقعة ودبك الكيدان سمين أتلانتيك نيتو نسبة سلطان حبرات أوروبا روسيا نقيفو نيزبلون كالوتون زيناتات وزادما مسارحتنا برهان والداي بخمس سعبة كوربايو سلام طعنا بلنا أدمت 104 راديو اف ام مقله زيناتات وصاي ازعلت هنا قريبنا لنا نمكتتالكم نامسغنا نابتي فلم حبريت ادماخنا سغركم حبرات منغستات امريكا ايبولا فيروس تقالع زيغاتاتا اب كينيا جزات لاكيبيا فريقا مصنحن مغبار مس منغست كينيا زغبره تسمع لعلواي بيت فرد كينيا ودق غير والم تكال طعنا علم داودي اتش او اب ديمقراطيك ريبابليك كونغون اوغندا تتخصصت لدحمان فيروس لعلواي سغات طعنا حبرتسب كين ركب بمباز اوجان تخون اتحمام نموت أمايت سبات مخنيات كام زخنة دم حبيرم أمريكا اتحمام ناب جزاتها كياتو كاب زيجاتاتو تأزخنون بتحمام زت أو سبات ناب حجرا كياتو زعجدة تتخون زيجاتها جنا كاب دواتها وسعي أبا كينيا نمت نحذا خلص معناه تمس حجرا كينيا فسمانيرا يخون برز اسم معزي وقعوا مخان وسعبو كيناويان أبا محاورة ميدي حيل تقاوم داس مع تخانو كاتبة انستيتوت تبها لجوجل سبيل محبرة سبون نتقدينا بيت فرد كام زواسدو أفليت ألم لعلي بيت فرد كينيا تقدين هو زيجاتها حدقنيا بمخانون بمنصرة حزب مسرت غيرو نقص علي وسانه نخبلو توسخي ناي مغابيا كساب زسالط نغيزيو كم زعقد دما افليط ألم ابا زحز وانا ابا ديمقراطيك ريبابليك كونغون اوغندان بفولينا تلابع زركب فيروس ايبولا كسكاب حزي 1777 سبات كم ستحز خغمات كلو كباب 246 سبات دما بت فيروس كم زمتو تغليصو خبل ببيسي صبصيبو
إسرائيل أبا غزة بزكايدة متكعتي وتهدروا أعزاز حماس كم تتقتل أفليطا سراوت إسرائيل أبا سمينا وغزة أبا زفتصم متكعتي إماد حسن حسين إسلام زطابها لأعزاز سواقات حماس كم تتقتل أفليطم وتأعزازي أبا غزة أبلع الوتهدرات إسرائيل نزتفتصم بركز زبالو رعدوان متكعتها زمرحن شبوت سقعتها زدق أنان بمبال زخصصان تخون بزعوة مقتل إماد حسن حسين أسليم سراوت إسرائيل نزوز مجلسي بزملكات كسكاف حزي كاب وجن حماس استوها مرقاقات يخون متحساسة بيلن عبزي سمون محمد أوريه زتبهله العلاوي مرح حماس بإسرائيل بزتفتصم متكعتي مسويتون كل تدقون زتقتل خينو بتوسخ دما فلسطيما وجيل وتهدراو كنفيك أسام بريجير وأن أزازي إز الدين على حداد قدم سومنات بزتفتصم متكعتي كم زتقتل أفليط اللهم نبر بعلمزي تكال سلاسي زنبرو الكسب أبا جزءهم 4 مليون دولار زواج ورق بمركب صعبو أبا تحت قطة الحجة خمسة وعلو تحبرهم مرمرتي FBI نتو الكسب زحزوا بزعواناي تمرتن وتهدراون تاريخو حسين خيخون بزبل أبا زجبر وحندتها مرمرة أبا جزء كبر 4 مليون زواج ورق كم زرخوا حبرهم سندات بيت فرقتها جرين نتو داي دفتو من جتاتن كم زحبروا نبر بعلمزي CIA دافيد ريش أبز حزقوان أب مأسرت كم زركب زحبروا خينام CBS تلفزيون كم زحبروا ما أتول الكسب نبرة هزب بمسرق بجبان تطرطرم كس كم زتمسرت لهم حابير لهم FBI أتول الكسب زحزوا ورقي بزحجوا من قد كم مخان حليفه كابز جبون العلي دموز كم زوسدن فقر وتدروا عرفت دماء التالي الوسيدو بزول مخنيات كس كم زتمسرت لهم أفليتهم دافيد ريش أبز عمت كوره حدار كس كم مجابيت أبزل لجزية كاب من قست العلمة أنزلوه نعوز بانك نوتن ب10 مليون زجمة ورقن مس سرح نزت أساس روزايتات بمال كم زحاتون نزم مسرت غير دما كس كم زتمسرت لهم حابير لهم أب رومانيا زركبنا حوار من ورهنسا بدرون روسيا مستوقع ودوك على كيدان سمين أتلانتيك نيتو نسا سلطان حبرت أوروبا روسيا نقيف لهم أتي بدرونات روسيا زتدبدب من ور أبايت رومانيا دحر موقع حيالك أتسألو كام زتلعلن كل تسبات دما كام زقصلون تقليزو أب تقادو بيوكرينين مولدوفان اتركب مبراك أويت كتما رومانيا غالاتي دحر مفصامو بريزيدنت كوميشن حبرت أوروبا باندر لاين روسيا زفصمتو متقعتي مسمر زحلف أيو كبلا كونينن ألوا نيتو لروسيا شلتنيا كبل زناقف خينو أبزين 4 عامات يوكرين درون روسيا أبد قادب رومانيا كرأب كان تنحى أبل علي زيجات أبل هاجر نيتو قدرات كبت حجن زين فلم أوان مخانو زحبرو خينو بوجر روسيا جنا بزعوازي في أماكن كاب حزي ذهبت رئيتها يلن تكلم كخال حدقة رومانيا كم زحبرو أما مبل 10 دوري نايت منور أبايت قصلت العلو كم زنبر زجلس أخينو 7 سمات كابتي هنسا كم زواسون تم زقصلو خلت 7 دما حكمان نوراديات نخرخبو كم زتجابرن حبيرو خبل بي سيس أبسيبلهم كورات سمعتنا حزدما ناب زينا بيزنس كنسجاجركم هاجر بركينا فاسو كابتك العالم لخ جنزب IMF لقح نبركاب تسرح خمزلا أفليتام أب معخلا مبرق بستفترة جنزي تكالات ندادي دانغوتي بتروليوم ريفايلر نجرا ندادي بزلعلنا بعدقا يقرب كمزلو تحبيرو نايزبلن خالتون زيناتات بيزنس دما مسارتنا قبروها دانيال كمزسعب كأروي سلام تعنا هبلي صبصبات بيزنس عزلكم قريب لكم نختكاتاتلني بخبرو عدم هاجر بركينا فاسو كابتكال عالم لخ جنزب IMF لقح نمركب تسرح كم زلا فليطا بركينا فاسو نتناي قطوا تحدثو بروجرام دحري ممرمارو ستكال عالم لخ جنزب IMF اب درجه سرحتنياتاتن سممع دحري مغوارو كاب اهغراو جنزو معخن IMF استات 105 مليون دولار لقح نمركب تسلاسل كم زلا حبيرا از سممع زي اب موداتات تكال عالم لخ جنزب IMF كاب 4 كسب 10 جنبت ناب أوجادجو أبى زجورات الأخوة دحري مجلسيو تام عراوي تهجر أبى هزباو جنزباو قطعوا عبيتن سقطي زمس قصلة نايت استسقاتن سبعوي بدهتاتن نمحيا المخانو جليسة أبى بركينا فاسو توكالي تكال عالم لخ جنزب IMF ويليام جوبوهي أبى ذهبوا مجلس سرحتنياتات IMF سبع سلطان بركينا بون أبى تحتي حمشاي جم نايت هجر برنامج بزسف حلق إحنا مركب كمون أبى تحتي نايت صورنتن قصلنتن مسالت يا إن تجبر ناي مجمرتا جم ميت كم زازم أفريقيا بيزنس إنسايدر صوبسيبو
ኣብ ማእኸላይ ምብራቕ ዝተፈጠረ ጎንፂ ትካላት ነዳዲ ዳንጎቴ ፔትሮሊየም ሪፋይነሪ ናይጀርያ ነዳዲ ብዘለዓለ ናብ ዕዳጋ ዓለም ይቐርብ ከም ዘሎ ተሓቢሩ ሓደ ካብቶም ኣገደስቲ ሸቕሎታት ሰዓት ዓለም ኣብ ዝዘርግሐሉ እዋን ኣብ ገማግም ኣትላንቲክ ናይጀርያ ዝርከብ መጻረይ ነዳዲ ሓደ ካብቶም ዝዓበዩ ተጠቀምቲ ክኾኑ ክቕጽል ትጽቢት ዝግበረሉ ከም ዝኾነ ተገሊጹ ይኹን እምበር ኣብ ሚያዝያ 2026 ዘጋጠመ ዳንጎቴ ፔትሮሊየም ሪፋይነሪ ኣብ ዓለም ዝዓበየ ሰደድ ነዳዲ ጀት ኣብ ዝኾነሉ እዋን ብመሰረት S&P ግሎባል ኮሞዲቲስ ኤትሲ ዝጠቐሶ መረዳእታ ምዃኑ ጠቒሱ እቲ ምዕራፍ እቲ ዝዓበየ መጻረይ ነዳዲ ኣፍሪካ ኣብ ዓለም ዕዳጋታት ነዳዲ እናዓበየ ዝኸይድ ዘሎ ጽልዋ ዘጉልሕ ኮይኑ ጂኦፖለቲካዊ ምዝብዓት ኣብ መላእ ጸዓት ንነዊሕ እዋን ዝጸንሐ መስመራት ንግዲ ብኸመይ ዳግማይ ይቕጽሎ ከም ዘሎ እውን ኣፍሊጡ ኣብ ቀረባ እዋን ኣብ ዘውፅኦ ጸብጻብ S&P ግሎባል ኢነርጂ ዋና ካየድ ስራሕ መጻረይ ነዳዲ ዳንጎቴ ዳቤድ በርድ እቲ ኩባንያ ንኢራን እስራኤልን ኣሜሪካን ዝሳተፈ ጎንፂ ብማእኸላይ ምብራቕ ንዝግበር ዋሕዚ ነዳዲ ድሕሪ ምዝራጉ ስርሑ ናብቲ ማክስ ጀት ሞድ ኢሉ ዝገለጾ ከም ዘሰጋገሮ ገሊጹ ኩናት ማእኸላይ ምብራቕ ምስ ተጀመረ ዳንጎቴ ናብ ማክስ ጀት ሞድ ተሰጋጊሩ ኣብ ወርሒ ሚያዝያ ድማ ኣብ ዓለም እቲ ዝዓበየ ሰደድ ነዳዲ ኣቪዬሽን ኮይኑ ይብል እቲ ጸብጻብ ንሓበሬታ S&P ግሎባል ኮሞዲቲስ ኤትሲ ብምጥቃስ እዚ ዓወት እቲ ኣብ መዓልቲ 650,000 በርሜል ዝሰርሕ መጻረይ ነዳዲ ቀስ ብቐስ ድሕሪ ምዕባይ ሙሉእ ዓቕሚ ምፍራይ ኣብ ዝበጽሓሉ ዘሎ እዋን ድማ እቲ መሳለጥያ ንዝለዓለ ምህርቲ ነዳዲ ንምብጻሕ ከም ጋዝ ናብ ፈሳሲ ናፍጣን ቦኒን ኮንደንስተንትን ዝኣመሰሉ መወገስታትን ዘጠቓለለ ተዓጻጻፊ ስርዓት ምትሕዋስ እናተጠቐመ ናብ ዝለዓለ ጠርዙ ዝቐረበ ውፅኢት ዓቂቡ እዩ ክብል ኣፍሪካ ቢዝነስ ጸብጺኡ ሸርፍ ወጻንት ንርኢ ድማ $1 ኣሜሪካ ብ154 ብርን 19 ሳንቲምን ተዓዲጉ ብ157 ብርን 28 ሳንቲምን ክሽየጥ ውዒሉ ኣሎ ሓደ ፓውንድ ስተርሊን ብ206 ብርን 93 ሳንቲምን ተዓዲጉ 211 ብርን ክሽየጥ ውዒሉ ኣሎ ሓደ ዩሮ ብ180 ብርን 41 ሳንቲምን ተዓዲጉ ብ184 ብር ክሽየጥ ውዒሉ ኣሎ ሓደ ስዊዝ ፍራንክ ብ197 ብርን 31 ሳንቲምን ተዓዲጉ ብ201 ብርን 25 ሳንቲምን ክሽየጥ ውዒሉ ኣሎ ሓደ ኩዌት ዲናር ብ502 ብርን 85 ሳንቲምን ተዓዲጉ ብ512 ብርን 91 ሳንቲምን ክሽየጥ ውዒሉ ኣሎ ሓደ ድርሃም ብ41 ብርን 99 ሳንቲምን ተዓዲጉ ብ42 ብርን 83 ሳንቲምን ክሽየጥ ውዒሉ ኣሎ ሓደ ስዑድ ሪያል ብ41 ብር ተዓዲጉ ብ41 ብርን 91 ሳንቲምን ክሽየጥ ውዒሉ ኣሎ ዋጋ ወርቂ እንትንርኢ ድማ በዓል 24 ካራት ወርቂ 22,253 ብርን 94 ሳንቲምን ክሽየጥ ውዒሉ ኣሎ በዓል 21 ካራት ወርቂ 19,472 ብርን 19 ሳንቲምን ክሽየጥ ውዒሉ ኣሎ በዓል 18 ካራት ወርቂ 16,690 ብርን 45 ሳንቲምን ክሽየጥ ውዒሉ ኣሎ በዓል 14 ካራት ወርቂ 12,981 ብርን 46 ሳንቲምን ክሽየጥ ውዒሉ ኣሎ باركس كورات سمعتنا صوصات بيزنس نزوم كتكاتاتلوم صنعكم مسل نيرم سلام كورات سمعتنا اب موداتا صوصات سبورت وش تعدل وزان دما مسرحتنا في المونكيدو بخمس سعبه كأربايو يغني اللي على تاو سبورت صابو حبريتا وش تعدن وصان حيزلكم قريب لخو نخصكاتل بخبرنا عدنكم حبيركم تصنح فيلمون كيدي بنا وش تعد حبريتا كجمر شامبيون اولمبيك سيستم ودر بشكليتا كورسو دق 7 دق انستيون اب كتما مقله مكياد كجمري ازي ودر بشكليتا بعدالاونت فيدريشن بشكليتا تግራይ ዝተሰናደን ንሓሙሽተ መዓልታት ዝጸንሕ ውድድርን እዩ ቀዲሙ ዕለት 23 ወርሒ 2018 ኣብ ከባቢ ድምፂ ወያነ ብኮርሶ ደቂ አንስትዮ 80 ኪሎ ሜትር ብኮርሶ ደቂ ተባዕትዮ 140 ኪሎ ሜትርን ብማስተር ስፖርት ድማ 4 ዝርዝር ዘጠቃለለ ውድድር ክፍልም እዩ ዋጺሉ እውን ኣብ ዝተፈላለዩ መዓልታትን ኣብ ዝተፈላለዩ ቦታታትን ውድድሩ ከካይድ እዩ كان سامر رجنة شراء معرة فلاليا أما بر 34 سومن قدام CB بريمير ليج إثيوبيا لومي ساعة شعتها بستاديوم آدم ساينس تكنولوجي يونيفرسيتي مساعدية وسانا استراخبت من رجنة شراء حدا معرة فلاليا يوب على ما يهاب 35 دقيقة نهدية وسانا مريح تقبر شتو كمزجب كله دانيال دارجير ما بسمانا شومن دقيقة من رجنة شراء معرة تقبر شتو أمزجيب واي نزيوت زيت صعبو من رجنة شراء 30 شومن تنت وعشر تشوعات درجة تقمت هدية وسانا دم ب 4 3 و10 تحت درجة تقميتها من رجنة شراء أبقى سالم بر 35
15 ሰሙን ግጥማ ምስ 40 ምንጭ ከነማ ከተራኸበ ናምናይ ወጻ ሓበሬታን ተንሰግር ድማ ግጥማት ቻምፒየንስ ሊግ አውሮፓ ፍጻመ ጽባሕ ቀዳም ክካየድ እዩ ኣብ ቻምፒየንስ ሊግ አውሮፓ ፍጻመ ጾታ ጋንታ አርሰናል ምስ ጋንታ ፒኤስጂ ፑስካስ ኤረና ጽባሕ ቀዳም ምሸት ሰዓት 1 ጾታን ክካየድ እዩ ብሉስ ኢንሪኬ ዝምርሑ ጋንታ ፒኤስጂ ዝሓለፈ ዓመት ኣብ ታሪኾም ንፈለማ ኣዋን ተዓወት ቻምፒየንስ ሊግ ምንባሮም ይዝከር ብሚኬል አርቴታ ዝምርሑ ጋንታ አርሰናል በወገኖም ኣብ ታሪኾም ድሕሪ 22 ዓመት ናይዚ ዓመት ፕሪሚየር ሊግ እንግሊዝ ተዓወቱ እንትኾን ኣብ ቻምፒየንስ ሊግ አውሮፓ ዘለዋ ሕማቕ ታሪኽ ንምምሕያሽ እናሓሰበት ጾታ ክትካየድ እዩ በወገን ፒኤስጂ ኣብ ጉዳት ዝነበሩ ተጻወቲ ኦስማን ዴምቤልን አሽራፍ ሐኪምን ተመለሱ እንትኾኑ በወገን አርሰናል ውን ጁሪየን ቲምበር ካብ ጉዳት ተመሊሱ እዩ ዴክላን ራይስ ናይ ቢቢሲ ስፖርት ተንተንቲ ናይ ዛዕመት ብሉጽ ተጻዋቲ ተባሂሉ ተመሪጹ ናይ ቢቢሲ ስፖርት ተንተንቲ ናይ 2025-26 ዘመነ ውድድር ናይ እንግሊዝ ፕሪሚየር ሊግ ብሉጽ ተጻዋቲ ዕላው እንትኾን እንግሊዛዊ ናይ አርሰናል ክፍሊ ማእኸል ተጻዋቲ ዴክላን ራይስ ናይ ቢቢሲ ስፖርት ብሉጽ ተጻዋቲ ተባሂሉ እዩ ናይ ቢቢሲ ስፖርት ተንተንቲ ናይዚ ሽልማት ድምጺ መሃቦም ዝተገለጸ እንትኾን አርሰናል ጽዋዕ ፕሪሚየር ሊግ እንተልዕል ናይ ዴክላን ራይስ ብጽሒት ዝለዓለ ነይሩ ናይ 2026 ስነ ስርዓት ሽልማት ባላንደር ኣብ ከተማ ለንደን ክካየድ እዩ ናይ 2026 ስነ ስርዓት ሽልማት ባላንደር ኣብ ዋና ከተማ እንግሊዝ ለንደን ከም ዝካየድ ዕላው ተገይሩ እዩ ጥቅምቲ 16 ዓመተ ምህረት ኣብ ዝካናወን ኣብ ዝዓውይ መርሃ ግብሪ ናይ ባላንደር ሽልማት መበል 7 ግዜ ዝወሃብ ኮኾን እዩ ኣዳለውቲ እዚ ታሪኻዊ መበል 7 ስነ ስርዓት ሽልማት ናብ ለንደን ንምውሳድ ዝወሰኑ ናይዚ ሽልማት ናይ መጀመርታ በዓል ዋና ዝነበረ እንግሊዛዊ ስታንሌ ማቲውሰን ብፍሉይ ኩነታትን ምኽባር ብምሕሳብ ምዃኑ ተገሊጹ ናፖሊ ንማስ ሚላኖ አሌግሪ ሓድሽ ሰልጣኒ አጌራ ክስሾሞ ተስማዕሚዓ ጣልያናዊት ክለብ ናፖሊ ምስ አንቶኒዮ ኮንተ ድሕሪ ምፍለያ ንማስ ሚላኖ አሌግሪ ሓድሽ ሰልጣኒ አጌራ ክስሾሞ ሙሉእ ስምምዕ ከም ዝበጽሐት ፋብሪዚዮ ሮማኖ ሓቢሩ እታ ክለብ ነበረ ሰልጣኒ ኤስ ሚላን ንምትካ ኣብ ዝርርብ ድሕሪ ምጽናዕ ሕዚ ኣብ ስምምዕ በጺሓ ኣላ ቅድሚ ዝተወሰነ መዓልታት ምስ ኤስ ሚላን ዝተፈላለየ ማስ ሚላኖ አሌግሪ ካብ ናፖሊ ንዝቐረበሉ ናይ ኮንትራት ውዕል ክፍርም ተስማዕሚዑ እዩ ባርከስ ንሎም ዝነበርና ስፖርታዊ ሓበሬታ እዚኦም መስሉ ስለምክትታልኩም ካብ ልቤ ምስግን ሰላም كبرت سمعتنا زينا مزيد زعلت قدمي مزامنا رأست زينا كنا زخاخركم وداوتات هزبي مساكلات زتا بمودر سلام من زتان عب مسفان نبعتو مسرح كم زقبا كومشنر كومشن بوليس تግራይ يحدق وسيوم قليصهم نولفي شجران يكوتنين زقالعو መንገድታት በመክልኻል ወለዶና ካብ ሕማም ሞትን ዓቀብ ኩሉ ሓላፊ በዓል መዝቁ ዝፅር ምግብን መድኃኒትን ትከላት ጥዕና ትግራይ ኣይተነጋሲ ተክለ ሃይማኖት ሓቢሮም أبو وردا عسكدة شل كتما خسار جوا مبلغ 35 عامات عوت إسراء قنبت مغنيات بمقوار ن 450 ناي سلستي معرف سدراس واتن حربينتاتن منبرز خوون بوتا نمعدال سنة سرعة عزاموزا تساليتون حبرات منغستات أمريكا نفيروس إيبولا استقلعو زيغاتات أبي كينيا جزات لكيبيا فليخا مسنحن مقوار مس منغستي كينيا زقورو تسمما العلواي بيت فردي كينيا ودك غيرو كبرات سمعتنا نزعلت زحزنيام زيناتات المسيات نزياتهم يمسلنيرهم نمكتتالكم نمسكن مسز ترفو مدلوات 104.4 راديو اف ام غلا صبغو صان حيت كونلكم تمنينا سلام زينا مزيهت زينا مزيهت